السلام عليكم البنات، مرحبا بكم على قناة شانو هما. معكم ام سيرين. ان شاء الله اللي اول مرة يزور القناة نقول لك وقت ما طلع لك هاد la vidéo اختي العزيزة ان شاء الله يلقاك كلك طاقة وايجابية ونشاط وحيوية وال moral طالع وبصحتك وبعافيتك، قولي امين. خلي لي j'aime اذا بغيتي زعما اختك تطلع لها القناة والمشاهدة ومنا ومن هي، وانتي ربي يجازيك. الوصفة تاع نهار اليوم بوخفيف ظريف والبنه ما عندي ما نقول. جيبي هذيك المقله ورواحي فيها شوية زيت، حبه بصل مسكرفجه، ودرت شوية ملح، شوية فلفل كحل، وحده تاع جومبو، وشوية les épices تاع الدجاج، وعندي شوية dinde hachée ولا viande hachée ولا دجاج haché كيما تحبوا. درت واحد 20 mille ولا 25 mille هكاك، وزدت لهم شوية زيتون râpé، شللتهم مليح مليح. والبنات بالاكو الملح voilà، ونبقى نحمس فيهم هكا، فهم نقلو فيهم كيما نقولوا. من جهة واحدة اخرى درت اللي هي الكوكوطه تاعي، درت فيها ماء باش يغلي، درت فيها نص تاع جومبو، نص غير شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية les épices تاع الدجاج، ولا عندك سنة تاع توم اطلقيها لداخل. الله يبارك. عندي هذا سباغيتي ولا les pâtes l'essentiel، هذو العراض حبيت نسيي هذو. انتي تقدري ديري واش تحبي، les pâtes راهم انواع واشكال. خلطتهم وخليهم يطيبوا هكا خياتي. فتاته تاع الملح معاهم parce que من الجومبو ما عاد يجي مالح كيما كان. نخلطهم ونخليهم يطيبوا. نولوا للمقله تاعي، نقلي فيها كلش. كي تشوفوها نشفت نزيد عليها حليب، هذا الكاس اللي عندنا كامل، ووحده تاع la crème fraîche هذه الخاصة بالطياب، علبة كاملة. واش زيدي قلشيها دوك تشوفي البنه كيفاش تولي طرش. درت لها زوج هذو كاريات تاع فرماج، نسيت اسمه، l'essentiel هذا الفرماج المربعات هذا، درت زوج وخلطتها تكتكت شوية هكا. صفيت les pâtes تاوعي، او واحد الريحة يا خياتي ويا صحاباتي تقطر تقطر. حطيت هذاك les pâtes تاوعي كي طابو قطرو، حطيتهم خلطتهم في المقله مع هذيك الخلوطه اللي درتها. خلطي سيداتي كامل هاد المكونات كيما راهم، اقسم بالله غير الريحة تاع الكوزينة من البنه ما نحكي لكش، قوة قوة. ما كي خسره والو اختي العزيزة. جربي المكونات قدامك وجربيها لوليداتك، فرحي بها. Surtout كي تكوني مشغولة ولا خدامه ولا تجي روعه في العشاء ولا في الغداء. نتمنى ان شاء الله اختي العزيزة تجربي الوصفة تاع نهار اليوم وتديري لي j'aime، تخلي تعليق شباب. ال j'aime تاعك هذيك اختي العزيزة انت تقولي بالك ما دير لها والو، ولا انا تنفعني وتدي دعوه الخير. شوفوا اللي يدير لي j'aime في هذا la vidéo ربي يعطيك ويمنيك يا رب العالمين. شوفوا في الاخر البنات كيفاش جا حاجة بوخفيف، surtout للخدامات ولا اللي تتلف لها وتكره وش طيب. ننصحك بهذا ال plat بزاف بنين، surtout الدراري يموتوا عليه. وخليتي تعليق شباب ودرتي j'aime، ربي ان شاء الله يزهي لك الايام. نتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرين في قناة شانو هما. انا ذقتها ما قدرتش نصبر، الريحة كانت دايرة حاله. واش نقول لكم، عجائن ام سيرين وشانو هما بنان. هذا مكان.